ومين قالك انه انا ما اشتقت لك؟ بالعكس، انا بكل دقيقة بشتاق لك، ان كنتي غايبة ولا موجودة. بتعرفي شو؟ رح اقلك اياها بكل لهجات العالم. بالسوري ولك تقبري قلبي شو بحبك، باللبناني تقبريني شو بحبك، بالعراقي فديت قلبك، بالخليجي بحبك يا بعد روحي، بالفلسطيني بحبك خاوة، بالمصري بحبك أوي أوي أوي. شو بدك أكتر من هيك؟ لك والله بحبك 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 بحبك. بدي حنان أعطيني